وقيل انا اخر وحده اللي نجرب الترند تاع كيكة لندن. Voilà، وصفه سهلة على وقفه وانتم درتوها. هيا نجوزو نشوفو واش نحتاجو في هذه الوصفة. اول حاجة بديت بها هي ganache caramel باش نخليه يبرد. طيبت كراميل عادي، درت له ملعقة تاع مارغرين و la crème fraîche، غلفتو هكا au contact ونخليه غير فوق سطح العمل يبرد تماما. هنا entre-temps رايحة ندير la ganache chocolat. درت 300 غرام شوكولا بين سوداء وبالحليب، ذوبتها في حمام مائي، ودوك نخلط لها الكريمة السائلة. هنا بعد ما ذابت لي الشوكولا ضفت عليها 300 غرام كريمة سائله، 60 غرام تاع la margarine، خلطتهم très bien بهاد le mixeur plongeant، نغلفها au contact ونخليها تبرد فوق سطح العمل. هنا نجوزو le biscuit ديالنا. في ال récipient عندي زوج حبات بيض، عندي كاس تاع سكر عادي، عندي هنا pâte arôme تاع الكراميل، ودرت قرصة تاع الملح. راني رايحة نضربهم حتى يبيض لي الخليط. هنا بعد ما بيض لي الخليط راني رايحة نضيف عليه نص كاس تاع الزيت، حوالي 120 غرام تاع الزيت. Voilà، رايحة نزيد عليه كاس تاع الحليب، حوالي 150 ملي ولا 150 غرام تاع الحليب. هنا نخلطو غير بال fouet حتى يندمج لنا هذاك الزيت والحليب، ومن بعد راني رايحة نضيف عليهم النواشف. هنا في النواشف عندي 50 غرام تاع كاكاو، عندي 130 غرام فرينه، عندي مغرف صغيرة خميره الحلوى ومغرف صغيرة تاع bicarbonate. Voilà، ندخل très bien هاد النواشف حتى يندمجوا لنا مع بعض. Voilà، هنا كمرحلة اخيرة عندي نص كاس تاع ما يكون سخون يغلي، درت له ملعقة قهوة سريعة الذوبان، اختياري طبعا. ندخل bien هذاك الماء السخون في الخليط ديالي، نخلطو bien وندخل البسكوي ديالي يطيب حتى ينشف لنا من التحت ومن الفوق. Voilà البنات، بعد ما طاب لي البسكوي قسمته على ثلاثة. هنا طفالي التليفون، سمحوا لي. طريقه تزيين الكيك ديالنا سهله. درت الطبقة الاولى تاع البسكوي، درت فوقها ال ganache chocolat ومن بعد ganache caramel. نكملوا كامل هاد الطبقات ونشوفوه واجد. Voilà بيبيشات، هاوليك الشكل النهائي تاع الكيكه ديالنا. الطبقات راهم باينين، ganache chocolat، ganache ال caramel. هنا قطعت لكم الطرف باش تشوفوه. وهنا كنت سخنت شوية شوكولاتة الطلي، شوكولاتة الطلي سخنتها وقدمتها هكذا معها. يعني هاد المرحلة اختيارية. ان شاء الله تكون عجبتكم الوصفة وما نكونش ثقيلة عليكم. جات بنه ولا اروع. شوفوا خفيفة بلا ما تشربوها، راهي تجي مشربه. ما بقى لي غير نقول لكم نتلاقاو في وصفه اخرى ان شاء الله. À la prochaine.